الجزائرية للطاقة راهي هنا beaucoup plus dans un souci de vulgarisation باش نعرفوا شنو هي الشركة الجزائرية للطاقه، واش كل les المجالات اللي راهي تغطي فيها. Actuellement الشركة الجزائرية للطاقة راهي تعمل على سد حاجيات المواطنين من المياه الشروب بإنتاج محطات تحلية مياه البحر 100% مخدومين من عند الجزائريين، من ال cahier des charges حتى la réalisation. L'objectif هذا الصالون تاع Polytag هذا يلم، c'est le seul salon اللي يلم كاع الناس اللي تخدم في ال domaine هذا تاع الماء. لا عندك من les fabricants تاع les installations والمشتريه تاعنا جايين هنا باش نزيدو نقدموا جديد واش عندنا، les nouveautés اللي زدنا خرجناها لهذا العام 2024.